السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راكم بخير؟ اليوم جبت لكم واحد الطاجين بزاف بنين يجي للمناسبات هكا، ولا يكون عندكم عرضه ولا تكون لهنا عندي الفخاد تاع الدجاج، نقلعوا له كاع العظم، نخووه كاع من العظم ونعمروه بالفيونداشي والفرماج، يجي ما شاء الله يجي بزاف بنين ويجي مليح. اللي قلت لك العرضات وكاع مام لدياركم لوليداتكم يجي بزاف مليح. لهنا رانا نحلو الدجاج تاعنا، نقلعوا له العظم. ماذا بكم يكون عندكم الخضمي تاعكم يكون شويه ماضي باش تطيقوا كي تقلعوه داك العظم. لهنا غير بالطبع نسعفوا فيه ونقلعوا العظم. لهنا ما بغيت نسرع الفيديو باش تطيقوا كي تشوفوني كي نخدمه. غير بالطبع لهنا ورانا نقلعوا في العظم تاعنا. هذاك العظم تصيبوه كاش بنادم نديرو كاش حريره ولا كاش شربه تاع الدجاج هكا نديرو فيه طيبوه. انا هذا العظومه كاع ما نقيسهمش، نديرهم كاش في شربه ولا حريره قلت لكم يطلقوا هذيك البنه تاع. لهنا نسعفوه غير بالطبع كما قلت لكم ونقلعوا العظم تاعنا. ماذا بكم ما تقلعوش الجلد، هذيك الجلد تخلوه باش طيقوه كي تلوه. نسعفوه غير بالطبع. لهنا راني موجده لهنا الفيونداشي التوابل باش نقيمو الدجاج تاعنا. ها هو رانا كاع قلعنا العظم. هذاك اللي يجيكم شويه تماك اللحم يكون غليظ، ماذا بكم غير بالطبع بالخدمي وتحلوه باش ما يجيكمش غليظ للداخل. سعفوه غير بالطبع وحلوه. هو كاع رانا نحلو فيه. وهذاك الجلد قلت لكم ما تقلعوش تخلوه. هنا شوف كي راني ندير في الدجاج كاع راني نحل فيه، اللي يكون الجهه غليظه راني نحل بها غير بالطبع باش نطيق كي نعمره. نقبضوا لهنا الشكاره ولا كاش سيروفان ولا باش تماك نضربوه بهذيك المطرقه. لهنا غير بالطبع وصوتوا عطيه طريحه. لهنا عندي الثوم، سكنجبير، فلفل، الملح، لاموطارد، وعندي هذيك التوابل تاع الدجاج. ندير غير الجريمه تاع الماء باش تنطلق لنا هذيك الحراور باش نطيقو كنا نديروها في الدجاج. نديرو قطيره تاع الزيت ونطلو هذاك الدجاج تاعنا، نخلطوه مليح. لهنا قلت لكم الثوم، لا عندكم بودره ولا عندكم الثوم نورمال. انا زدت شويه تاع الزيت مغرفه هكا ولا 2 مغارف، نخلطوه مليح. ونديروه لهنا في الدجاج، نديرو غير واحد شويه في الدجاج باش يجيكم بنين. نطلوه كاع. رانا طليناه كاع بهذيك التوابل تاعنا. نجيبو لهنا الفيونداشي، نديرو له شويه فلفل، شويه ملح، شويه تاع المعدنوس، قطيره تاع الزيت باش تجيك مطري، وشويه تاع البصل.
نخلطوه مليح. باش نديرو كرة. درت لهنا لا شابلور، ما كترتش بزاف، واحد المغرفه هكا ولا مغرفه ونص ولا. نقبضو كرة لهنا ونحلوها باش نديرو فيها الفرماج. الفرماج اللي يكون عندكم ديروه، باش نديروها في الوسط لهنا ونغلقوا عليه الفخذ تاع الدجاج تاعنا. نسيو كن لهنا كي نغلقوه غير بالطبع، ونكون موجده الخيط تاعنا باش نبلعو هذاك الفخذ تاع الدجاج. تسعفوه غير بالطبع وبلعوه. ايوا رانا كاع بلعناه. نجيبو الخيطان اي خيط يكون عندكم يكون متين، ديروا فيه زلافه ولا في غرفيه اي، وقعدوا تعقدوا فيه باش يجيكم كاع مبلع كاع، باش ما ينحللكمش هذاك الفخذ تاعكم. سيو كي تزيروا عليه. ماذا بكم من ديروا هذا الخيط ما تزيروش بزاف، رخفوا شويه. خالفوا خطره هاك خطره هكا باش تجيكم كالكموسه. واحد يبدل خطره خطره ويبدل. نعقدوهم كامل، وديك الزياده نقطعو هذيك الزياده تاع الخيط. ديك الزياده رانا نقطع عليها. شوفوا كي جات. ماذا بكم من تكملوا سقموا هذاك من تحت، وهذاك المقامه اللي بقات اطلوا كاع الوجه تاع الفخذ تاعكم باش يجي من طيبوه يجي بنين. لا كان عندكم شويه اللي مفشقه تاع اليم وشويه معدنوس ديروها من الفوق باش تجي الشكل تاعها شباب. ها هما راني كملت هادو. هذا الشكاير تاع الكوشه لا عندكم ديروا منهم ودخلوهم في الكوشه باش يتحمروا. راني درت لهنا هادو زوج ونقبضوهم ونحزموهم وندخلوهم في الكوشه يطيبوا باش نروحوا نوجدوا السوبيره تاعنا لاصوص. نقطعوا هذيك الزياده ونديروها في طبسي ولا في سني وندخلوها الكوشه. هذاك العظومه اللي بقاو لي قلت لكم ماذا بكم قلت لكم ما تقيسوهمش وتصيبوهم هكا تبنوا بهم لاصوص تاعكم. انا هادوك درتهم في سوبيره ودرت شويه زيت، درت شويه توم شويه بصل، وندير هذيك المقامه دي درتها في الدجاج نديرها لهنا في السوبيره باش لاصوص تاعنا تجينا بنينه تجينا مليحه. نقلو هذاك البصل مع الثوم مع هذاك الكركاس تاع الدجاج تاع العظم.
لهنا ندير شويه تاع الماء ونخلوها تغلي. هذاك الفيونداشي اللي بقى لي درتها كويرات صغار ورميتهم تماك في لاصوص في المرقه تاعنا، مغرفه صغيره تاع لا موطارد باش تجي البنه تاعها لاصوص بنينه، ودرت شويه تاع المعدنوس شويه تاع لا كريم فريش. لا بغيتو ديرو صح، انا مبغيتوش لكم الاختيار. انا باش لاصوص تاعي تجيني بزاف بنينه. لهنا راني قاليه شويه تاع البطاطا، هذيك البطاطا كاع ما تطرخش علينا، ولادي يبغوا البطاطا بزاف، كل يوم ياكلوا البطاطا. درت شويه تاع البطاطا وحطيت لهنا هاد الفخاد تاع الدجاج، هو حليتهم. شوفوا كي جاو ما شاء الله. تبغوا ديروهم ناشفين، تبغوا ديروهم بلاصوص. انا بالحق ما بغيتش نديرها ناشفه البطاطا، درتها بشويه تاع لاصوص باش تجينا واحد يطيق كي ياكل وتجينا بنينه. جات واحد الماكله ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. ما تنسونيش بلي جيم لي كومونتير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.